جمعة مباركة. بسيركم طريقة اللحسة على طريقتي. بسم الله. نبدأ طبعا نص ملعقة من البصل، شوية من الزيت، نشيل البصل الكبيرة هذه، نقلب حتى يتغير البصل. قبل ما نحط البيض لا تنسونا متابعة الحساب، لايك على الفيديو وانشروا الفيديو هذا. الله يسعد ايامكم. واي وصفة تبغوها اكتبوا لي في الكومنتات. نزلت 3 حبات البيض، شويه من البهارات، شويه من الملح. طبعا هذه الطريقه اللحسة على طريقتي، في عده طرق لها، بس هذه المفضله عندي والسريعه ونفس الوقت لذيذه ما شاء الله. نحرك نفس الشكل كذا. وهنا شويه من الطماط وشويه من المعجون الطماطم اللي هي الكشنه جاهز. طبعا مكشر لي جاهز، انا مكشنه جاهز، شوفوا عشان ما تطلع الحموضه في الطلب. وهنا شويه من الكزبره ونقلب نفس الشكل كذا. نقلب الملعقه علشان نهرس الطماط عشان لا يبين قدام الزبون او قدام العميل. نفس الشكل كذا. بعد كذا نسوي له قلبه ولا قلبتين ولا 3 قلبات على حسب ما تتطلب. وكذا ملعقه من الجبن السائل ونمسحها بالملعقه نفس الشكل كذا. وبعد كذا نسوي شويه من البهارات، حركه ما لها داعي. وكذا نرجع الصاج على الطاوله لكي تنزل الشكشوكه في الصحن السفري على طول كذا بكل سهوله. ولا تنسونا متابعه الحساب ولايك على الفيديو وانشر الفيديو هذا. اخوكم الشيف عبد محمد الرصابي، ارحب بكم. واي وصفه تبغوها اكتبوا لي في الكومنتات وانزل لكم اياها. تحياتي لكم. هذه ألذ وافخر لحسه ان شاء الله. طبعا لعده طرق.